الراجل فجأة خد باله إن كل ليلة بالظبط الساعة التانية 10:30 الليل بيطلع صوت من بيت الجيران. جاك مشي ناحية الشباك عشان يشوف في إيه، فضوله شده يعرف الجار بيعمل إيه، فراح فتح فتحة التهوية اللي واصلة بين البيتين، وبعدين عوج شماعة هدوم عشان يثبت فيها موبايله، وابتدى ينزل الموبايل واحدة واحدة جوه فتحة التهوية. لكن لما جاك سحب الموبايل عشان يتفرج على الفيديو اللي اتسجل، اتفاجئ إن بيت الجار فاضي تماما. استغرب فرجع حط الموبايل تاني في فتحة التهوية، وبعدها طلع 3 عملات معدنية ورماهم على شباك الجار. بعد شوية الصوت وقف، جاك بسرعة سحب الموبايل، لكن اللي شافه ما كانش متوقع خالص. شاف إن صاحب البيت رقم 3 ظهر جوه البيت رقم 2. جاك مصدقش في لحظتها، طب فين راح صاحب البيت رقم 2؟ ومع افتكاره للصوت اللي كان سامعه قبل كده، بدأ يشك إن صاحب البيت رقم 2 ما بقاش موجود. عشان يعرف الحقيقة، جاك رجع الموبايل تاني في الفتحة، وبعدين مسك عصاية وخبط على باب البيت رقم 3. لكن اللي ما كانش في الحسبان إن في نفس اللحظة الراجل فتح باب البيت رقم 3. جاك اتلخبط واخترع حجة بسرعة ورجع أوضته، مسك الموبايل وابتدى يتفرج على الفيديو المسجل، وفجأة شاف الراجل داخل الأوضة رقم 2 من خلال دولاب هدوم. جاك على طول بص على دولابه هو كمان، فتحه وخبط بخفة على الظهر بتاعه. فعلا ظهر الدولاب كان فاضي من جوه، لكن اللي جاك ما كانش يعرفه إن الراجل كان خلاص دخل البيت عنده.